ديك الزغيبات رقاقين اللي تيكونوا عندنا في الوجه. استعملت هنايا زيت ديال قلبي ديرماتولوجي، زيت اللوز لانه غني بالفيتامين او، واستعملت هاد الشفرة ديال فلامينكو. المهم اختي نقيت الوجه كيبان اختي الفرق. صافي من موراها غادي نغسل ب le gel ديال بيوميد لانه كيرطب البنات، وبالنسبة للناس اللي عندهم البشرة ديالهم حساسة. خديت هاد اللعيبة هادي ديال les masques و les gommages من مينيسو، وغادي نستعمل هذا الماسك هذا، غادي نزيد عليه la vitamine E. انا البنات كاع les masques، les gommages كنزيد فيهم la vitamine E لانه كيغدي وكيرطب، خصوصا حنا حيدنا ديك الزغيبات الرقاق باش هكا ما كيكونش شي allergie في la peau ولا شي لعيبة بحال هكا. صافي غادي نخليه مده ديال 10 دقائق، وغادي نمشي اختي هنايا غادي نوجد القهوة ديالي بيد ما نشف ليا اختي الماسك في خاطر خاطرو، ونطلعوا ال moral واحد شويه. فين اختي عشاق القهوة بحالي؟ يا سلام البنات، انا كدير ربعه كدير ليا طن في ريحه القهوه. صافي هنايا اختي شربت قهوتين، شف ليا الماسك، غسلته، عرفتي كتحسي بواحد الرطوبيه ما.